عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعينا الكرام، مرحبا بكم جديد، الف مرحبا. ما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو باش نعمل فايده ان شاء الله. بالنسبة للشركة ديالنا راه كتقوم، شحال من واحد كيسولني على les travaux اللي كنديرو. بالنسبة les travaux اللي كنديرو toutes les travaux، حتى la décoration، من نبني حتى les gros œuvres كاملة بصفة عامه، حتى الفراش ان شاء الله بحول الله، بما فيه الصباغه، الالومنيوم، تنجار، l'électricité، la plomberie، la décoration ديال la finition، la cuisine équipée، يعني tout ça. بالنسبة كما كيبان لكم هنايا، هذا هو séparation بال MDF. درنا double panneau وفي بلاصة في وسط منهم plexiglas. كما كيبان لكم هنايا، كاين واحد séparation ما بين هنايا، حيت راه مور هنا كاينه كوزينه وهنا صالون ديال الكلاس. هنا كما كتشوفوا هنا في الصالون، درنا coupe laser بال MDF coupe laser، وداخل فيه ال LED ديالو plexiglas transparent، باش ملي كنشعل ال LED ديالنا كيعطينا واحد اللمسه، تيعطي واحد اللمسة في الصالون ديالنا مزيانه. هنا درنا واحد الايه قرانية في les murs، ودرنا ايات اخرين في الجهة الاخرى. هنا في الوسط هنايا خدينا واحد المستطيل هنايا حتى هو دخلنا فيه coupe laser بال LED. درنا هاد التريه هادي حتى هي assortie مع ال coupe laser، اللون ديال ال coupe laser ديال ال MDF. هنايا درنا التحجرات هادي في هاد les murs هذا من برا ديالو ومن الداخل ديال la cuisine. حتى بالنسبة لهاد ال panneau هذا ديال l'entrée، كنجيو دابا من l'entrée ديال الدار، استغلينا هاد ال panneau هذا، درنا فيه miroir décoratif كامل باش يعطينا l'espace ديالنا. كما تيبان لكم هنايا راه تيبان l'appartement، l'espace، ال couloir تيبان بحال كبير، عاطيه واحد اللمسة اللي هي زوينة. في الوسط ديال ال panneau كاين واحد la niche هنايا، la niche دخلناه هنايا ودرنا الباب ديالها حتى هو ب miroir وبالالومنيوم chromé. بالنسبة le bois noyer، كيبان لكم هنايا le bois noyer، ال bois ديال العمارة noyer، دخل فيهم هاد الزواقه هادي مثلث. هنايا habillage ديال ال chambre حتى هو ب le bois massif، le bois massif naturel. هنايا هاد séparation حتى هو درنا ما بين ال couloir و la cuisine بال MDF. هنا مازال تكون عندنا la cuisine هنايا في هذا ال panneau هذا، électroménager ديالو راه جبناه، مازال ان شاء الله cuisine équipée تجي في هاد la partie هادي. كاين ثلاجه، كاين فران وال micro-ondes ديالو، كاين هنا plan de travail، كاين la machine à laver. المهم مازال ان شاء الله نبارطاجي معكم la cuisine ان شاء الله ملي تبوزا ان شاء الله بحول الله. بالنسبة لهاد le hall هذا، حيت كان عندنا هاد le hall هذا كامل كله كان خاوي، كان تيراس خاوي، وضليناه خرجنا فيه deux chambres. وهاد الجلسة هذه اللي كاينه عندنا هنايا، جلسه هنا مازال تكون ب les fauteuils هنا ان شاء الله. مازال نبارطاجي معكم حتى الفراش ان شاء الله ملي غادي يتحط. دخلنا coupe laser حتى هو في le plafond، حتى هو كما تيبان لكم هنا في le plafond، coupe laser بال LED plexiglas في الابيض. الضوايه هنايا كما كتشوفوا هنايا، الضوايه راه عندنا électrique وفيها جوج trompes، فيها واحد l'adhésif، يعني واخا يطيح شي حاجة من الفوق ولا شي حاجة ما كتهرش. كما كيبان لكم، تبان لكم électrique هنايا، ملي كتكون الشتا راه كتسد، وملي ما كتكون الشتا مثلا في ايام ديال الصيف بغينا مثلا الهواء يدخل عندنا بزاف و l'aération تكون في الدار، راه كتحل كاملة تقريبا، راه كيتحل فيها النص ديالها تقريبا، وملي كتكون الشتا راه كنسدوها كما كتشوفوا هنا راه كتسد. ودرنا هذا ال grillage هذا مازال ان شاء الله غادي نديكوريه حتى هو ال décoration ديالو، مازال ما كملناش la finition ديال ال décoration. كرينا la chambre هنايا عاوتاني، chambre à coucher هنايا ب panneau télévision ديالها، دخلنا فيها هاد les niches هادو كاملين، هاد ال colonne هذا ب les niches، هاد ال rangement هذا حتى هو هنايا توصلاش. وكاين التيروارات عاوتاني، التيروارات لتحت، ال rangement ديال التيروارات. وكاين هاد les étagères عاوتاني هنايا. وبالنسبة لل bardage اللي كاين هنايا، ال bardage massif naturel. البيبان كما كتشوفوا، l'épaisseur ديال البيبان تبارك الله، البيبان راه صحيح ديال 6 سنتيم كما تيبان لكم، الباب راه صحيح ديال confort. كاين هذا السرجم هذا حتى هو دخلنا فيه نفس الزواقه اللي عندنا في الزاج، هي اللي كاينه في هذاك le plafond اللي كاينه تماك، باش تكمل la décoration ديالنا ما بين الصالون وهاد la chambre اللي كاينه هنايا. عندي chambre ديال les parents، كما كتشوفوا هنا tête de lit ديالها هو هذا، دخلنا فيه تا هو l'habillage بال bardage massif naturel، الصباغه الخيال. هنايا عندنا كما تيبان لكم هنا bardage، ولكن راه عندنا واحد الحمام هنا مخفي، راه شحال من واحد كيمشي فيه غلط. عندنا الحمام ديالنا هنايا بيناه ب le bois باش ما يبقاش يبان. بالنسبة les paumelles كيكونوا ال paumelles visibles. كما تيبان لكم هنا حمام ديال chambre à coucher ديال les parents، هنايا زاج trempé avec les accessoires inox doré 304. درنا واحد الجلسة تماك على حساب الدوش، مازال ان شاء الله نسطاليو la sanitaire ديالنا. المهم باقي la finition، باقي les touches الاخرى ديال la finition ان شاء الله. هنايا بلاكار توصلاش كما تيبان لكم هنا، توصلاش فيها ال rangement، فيها التيروارات من الداخل. كاينه بلاصة تعلاق هنا توصلاش، حتى هو les étagères ديال الحوايج. بالنسبة للفوق راه كاين ال rangement، وكاين واحد pièce balcon هنايا، pièce balcon هنا باش على ود l'aération ديال la chambre وداك الشيء، ممكن نستغلوها بشحال من الحوايج. هنايا هذا الطابلو ديال ال disjoncteur، هنايا راه درنا ليه هذا ال panneau هذا، الطابلو هذا كيجي زوين، عطية واحد l'effet اللي هي زوينة la chambre، و même temps كيعطي لينا هذاك الطابلو ديال الضو. هنايا الحمام ديال les invités، هنايا toilette suspendue، ولا كل طواليت اللي عندنا كلهم suspendues، تكون طواليت ديال suspendue. هنايا يكون لافابو، هنا ان شاء الله لافابو في هذا le coin هذا، وهذا cabine douche، cabine douche avec زاج trempé، les accessoires inox 300 304 L، ما كيتصدرش، يبقى ديما في la qualité ديالو. هذا هو اللي كاين في هذا l'appartement هادي. بارطاجينا معكم les détails ديال les détails، مازال ان شاء الله نبارطاجي معكم الفراش ان شاء الله ملي غيتحط فيها الفراش. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش ال partage و les commentaires زوينة باش ان شاء الله نقدم لكم كل ما هو جديد ما يخص الديكور. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.